السلام عليكم. سنقوم بصيانة هذا التلفزيون السامسونج العادي، سامسونج أصلي هذا، هو لا يعمل تماما، لا يعمل تماما. سنرى أسبابه والحل. هذا الجهاز بعد الفتح جهاز سامسونج. هذه جهة التغذية الكهربائية. لا يعمل، فيه بطون بوسوار لكنه لا يستجيب، فيه تيار الكهربائي. السبب في هذه المنطقة. أول شيء سنغير هذا المكثفتين، هذا خيط الديفليكتور، هذا خيط الصوت. سنزيل هذا من الاثنين مكثفتين. هذه المكثفة 25 فولت، 470 ميكروفاراد. هذه أيضا، هذه 16 صغيرة، 16 ميل، هذه 16,000 ميكروفاراد، 16 فولت، 1000 ميكروفاراد. سنقوم بتغييرهم. سنغيرهم الاثنين ب25,000 ميكروفاراد، 25,000 ميكروفاراد في نفس المكان، السالب مع السالب والموجب مع الموجب. القدم الطويلة هي الموجب والقدم القصيرة هي السالب. القدم الطويلة هي الموجب والقدم القصيرة هي السالب. سنضعهم مع بعض ونقوم بلحامهم مع بعض، وهكذا بإذن الله سينتهي هذا المشكل في هذا التلفزيون سامسونج. هكذا نقوم بقطعهم. لقد انتهينا من نزع تلك الأرجل. سنقوم بتجربته معا. سنقوم بتجربته معا. قد فتح.
انظر ذلك الضوء الأخضر الجميل. سنرى الآن الشاشة بعد الضغط على الأزرار. لحظات ويفتح التلفاز. قد جاء. ما بقي لنا إلا أن نركب جهاز الاستقبال. التلفزيون بعد ما قمنا بتركيب جهاز الاستقبال فيه سنقوم بتجربته. انظروا إلى اللمبة الخضراء مفتوحة، سنفتحه ويطيل قليلا ولكن قليل من الصبر. قد فتح. الأولى ها قد جت الصورة وهو يعمل. قمنا بتغيير المكثفتين هذا، واحدة 16 فولت 470 ميكروفاراد، وواحدة ثاني 16 فولت 1000 ميكروفاراد. سبب أعطال هذه الجهاز هذا من المكثفتين 16 فولت 470 ميكروفاراد و25 فولت 1000 ميكروفاراد. قمنا بتغييرهم ب 25 فولت 1000 ميكروفاراد الاثنين معا، وقد اشتغل الجهاز. وبهذا القدر نشكركم على متابعتكم ونتمنى أنكم استفدتم، والسلام عليكم.